يا مساء الفل عليكم يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب دايما تبقوا بخير. النهارده الروتين بتاعنا كده خفيف كده ولطيف قبل ما نبدأ معركة تنظيف الشتاء. ان شاء الله هتنزل لكم روتينات قوية جدا في تنظيفات الشتاء. فقلنا كده نعمل حاجات بسيطة النهارده بحيث ان احنا ايه، يعني نشجع نفسنا للمعركة اللي جاية. اول حاجة النهارده حبيت كده اعمل الاكل معاكم. حبيت بقى اسيب لكم صوت التش اللي انتوا سمعتوها دي. انا لما بسمع الصوت ده بحس الحاجه كده تمام والاكل هيطلع حلو ان شاء الله. هنا بقى انا كنت بعمل في اليوم ده، كنت بعمل قلوب وقوانص بتاعت الفراخ. بصوا انا بعمل حركه حلوه قوي، ان انا كل ما بجيب فرخه بشيل الكبد والقوانص والقلوب، بشيلها في الفريزر. افضل احوش احوش لحد ما اجمع كميه واعمل بيهم اكله في يوم لوحده. هنا كنت عامله اليوم ده كنت عامله القوانص والقلوب، وبعمل الكبده لوحدها لان انا بحب الكبده اكتر من القوانص والقلوب. فبعمل الكبده لوحدها وبعمل قوانص وقلوب لوحدهم. فعايزه اقول لكم بتطلع اكله تحفه بجد، بتبقى خطيره. انا طبعا كنت مقطعه القوانص والقلوب، مقطعهم كده قطع صغيره. وطبعا كنت متبلاهم شويه الاول بشويه ملح وفلفل اسمر وشويه كده بهارات حلوه، وحطيتهم على النار خدوا تشويحه في حته زبده او سمنه بلدي او سمنه عاديه. خدوا تشويحه الاول كده وبعدين نزلت عليهم بالبصل، هي بصلايه واحده. في ناس بتحب الحاجات دي متشوحه في سمنه بلدي كده بس من غير بصل او اي حاجه. بس انا عامه اي حاجه فيها فراخ او لحم بحب احط فيها بصلايه كده حلوه. بس زعلت قوي ان المقطع اللي كنت مصوره فيه الاكل كده لما استوى وحطيته كده في التقديم، المقطع ده اتمسح. بس كان الاكل صراحه شكله تحفه، جربوا الاكله دي. عملت جنبه شويه مكرونه سباكيتي ومخلل وكان تمام حلو قوي. بعد الغدا بقى قلت اعمل كده حاجه ترطب على القلب، شويه ليمون ساقع باللبن. يا خرابي على الجمال، تحفه. ممكن حد يستغرب ان انا بحط لبن على الليمون، اكيد ناس كتير بتعمل كده بس ممكن حد يستغرب. بس بصراحه بيطلع زي الليمون اللي ممكن تشربيه بره في اي كافيه او اي محل بره. خطير يا، بس طبعا مش لبن كتير، ممكن تحط كوبايه لبن كده على الليمون. بيبقى حلو قوي. كمان تلج كده معاه، التلج على فكرة لما بتضرب في الخلاط مع العصير وكده بيعمل فوم حلو وبيعمل كده نكهة حلوة قوي للعصير. ممكن كده تجيبي مكعبات تلج كده وتكسريها مثلا بره تبقى قطع صغيرة عشان ما تبوظش الخلاط، وتحطيها معاه مع الليمون. طبعا الليمون لازم يتقشر عشان ما يمررش. وتضربي بقى الليمون مع اللبن مع التلج مع المية الساقعة مع السكر، واشربي احلى عصير ليمون ممكن تشربيه في حياتك. بعد ما شربت العصير الليمون ده كده قلت اخش انشر الغسيل بتاعي، عشان انا عايزه انزل، كنت عايزه انزل اشتري شويه حاجات. ومش عايزه اليوم يبقى تقيل عليا، انا عايزه اخلص كده كام حاجه ما بقاش راجع من بره ورايا حاجه اعملها. نزلت مول العجم ستور، طبعا موجود في العجمي في اسكندريه. بصوا بقى انا كنت مبسوطه قوي ان المول كان فاضي. يعني طبعا احنا في مدارس ويوم في نص الاسبوع، فبصراحه بتبقى الدنيا هاديه، غير مثلا اخر الاسبوع غير في الويك اند. الكلام ده كله بتبقى الدنيا زحمه، فانا حبيت ان انا انزل في نص الاسبوع في وقت يكون مدارس، اعرف اجيب اي حاجه براحتي اتمشى فيه براحتي. فطلعت كده الدور اللي فوق خالص، كنت عايزه اروح عايزه اتمشى كده في حته هدوء شويه. فطلعت كده اصور لكم المكان من فوق، بصراحه هدوء وجميل قوي. فما يكون زحمه بصراحه بحس بتوتر، انا الزحمه بتوترني. فالمكان كان لطيف كده وهادي، اشتريت حاجتي واتمشيت شويه وما اخدتش وقت كبير برضو. يعني مثلا كل الوقت اللي انا قعدته في المول مثلا نص ساعه. بس برضو حسيت ان انا تغيير، حسيت ان انا مثلا بدل ما اشتري من محل بره وامشي في الشارع وزحمه وعربيات وكده، لا دخلت المول. الدنيا كده هاديه رايقه. بصراحه حسيت بتغيير في الخروجه في النزوله في شراء الحاجه، في تغيير. وما خدش وقت كبير، يعني نص ساعه كله الموضوع وخلاص على كده. هو عامة التغيير مطلوب في أي حاجة بنعملها في حياتنا، كده بيغير النفسية. بس كده الفيديو بتاعي خلص، يا رب يكون عجبكم وخفيفة عليكم. ما تنسوش اللايك واشتراك في القناة وتعليق كده حلو يفرحني. استنوني بقى في روتينات قوية جدا. مع ألف سلامة حبايب قلبي في حفظ الله.